يا ابني شقول عليك يا ابني. هذا تراثنا وهذا جمالنا وهاي حضارتنا وهذا تاريخنا وهذا حسيننا. شيخ جاسم النويني الله يرحمه هيك يقرأ الأبيات. يا ابني شقول عليك يا ابني دول ابني زماني بيك دول ابني دول ابني زماني بيك يا سلوى شلون انساك وانسى ايامنا الحلوه شال بلوى المثل ما جرت بلوى يا ابني لا عند الموزم تذيبني تذيب البيك تسعة من الشغر شالت ونالت من ثجيل الحمل ما نالت أمك جابتك يا مدلل وحالت ويوم البي صرت يا شبل شيبني شيبني صغارك وانا شوف زيد راح الحيل مني والجريب بعيد يا ابني من تجي الشوفان يوم العيد صار النوح يوم العيد يطربني بعد ايش قلت لبيت الدعاء يا ابن الفاجدات اكثرهن مخلفات وما تدري تموت ام الولد لو مات الله يحفظ امهاتكم والله يرحم الراحلات بجاه الحسين والام راحله وعينه جرت على الحسين خلي يهدي الدمع لروح والدته وهي في قبرها الان حتى يبرها ويفرحها وتدعو له ان شاء الله تعالى وهي عند ربها في الواقع يا ابن الوالدات اكثرين مخلفات وما تدري تموت ام الولد لو مات يا ابن رباي وانا وسام سار ليل الفات يا بزار ليل الفات زغر ليل الفات يا ابن ليش ما تقعد تحاسبني يا ابن ليش ما تقعد تحاسبني